يا بوبوش، يا بوبوش وخيكو، انا بريتك لك. ها ها ها، ويش وخي؟ ناني فيك بشرت وناني فيك ارنب. جايب لنا من صح رقتك دب هذا. فين؟ فين؟ ما نقصني كان من زيناته. اقعد بيبيش. فين؟ زين. وينك يا سيد محبس؟ ايش بيك لاباس؟ خير تاني متقلق شوي. ايش بيك صاحبي؟ ايش بيك مقلق يا صاحبي؟ يا ارنبو هاتوا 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 برحمة ابوك هاتوني يا صاحبي فاهم. شاه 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 ما اسمع هيك يهزوا هكا يمارك يعني فكرني في صاحبي تبشير الله يرحمه وينامه. منين دبرته يا صاحبي؟ شريته. شريته؟ هذا تحبش تخرج منه تبيعهولي؟ لا لا مش للبيع راه. ورحمة وين هذيك فيها 20 دينار كيف ندبرهم يجيبهم لك؟ ماني خذ. اختاني المنزل قلت لك مش للبيع. اسمع يا اخي ايش تعمل بيه انت؟ هيك رو يجبوا برشا نوم مش حكاية هكا سهلة رو. جيت ما في الخبز يا نور على روحي هيك هيك لسه النيرة فهمتني ولا لا؟ bon انا باش نزيدك 5 دينارات ب 25 باتوشي. لا انا مش نحل مشروع بتاع تربيه تران. يا حبيبي يا مشروع تربيه تران بكعيبه واحدة يلزمك لوس مع 4 ولا 5 جويز نفي باش يولدوا هيكم. اسمع اخرج منه خيلك اسمع كلامي. يا المنجي يا المنجي يرحم والديك ما عادش تلعب لي بمخي. قلت لك مش للبيع والسلام، انت ليش جيت؟ ايش تحب؟ ايش نحب؟ هيك استفقدتك يا اخي. شفت خميسه قلت له وين صاحبي فين؟ قالت لي في الدار. جاي طلع لك هيك الحكاية. هيك طليت الله يرحم والديك برا امشي اقصد ربي. بالله بالله يا صاحبي فين؟ تطردني. الله باش يا ودي مانيش نطرد فيك، يا تشوف فيا ليه؟ برا امشي للقهوة نكمل نوكل اللوز نعطيه الخبز والرضع نتاعه ونقرعه وبعد نجيك. نقرعه ناقص كي تحط له شايفه. باهي باهي اسمع باهي. اش تحب؟ ننقش عندك 50 دينار يا صاحبي. ايوه صار انت هيك علاش جيت؟ يا سيدي ما عنديش ويرحم والديك خليني وحدي تو. مش فيك تعيط انت. انا هو اللي مانيش راجل اللي نحكي معه ملا. ما عجبكش تو؟ يحبني نبيعهوله. ثم واحد يبيع رجل اخته. بوتيك متاعي وشدوا الاسم بالكدا على الجلب باش يولي اكبر سحير في البلاد. الفاهم خويا سلم على الفلاورز الفاهم. السلام. وتو عاد نخليكم باش نرجع نخدم على روحي فتاتا. باي باي ادو فلاورز bisous. ها الفاهم تعلم شي حوايج من السحر. خيتي بطلت اعتزلت. لا انا اعتزلت ولا تكور في الدرجة انت؟ ولدي تعلم حوايجه يرحم باي الناس تدخل منها في الملايين راه. خيتي السحر راهو مخطر وحرام. حرام حرام كان عليك انت. اسمع نقول لك ما ريتش بيبيشها وينو؟ في الكردونه قاسم شاي يقضي. اي ان شاء الله برك يطلع اللي في مخي مش صحيح. وانت ايش اللي في مخي؟ ما تعرفش وش اللي في مخي؟ ما تعرفش؟ المراة اللي لابسه روبه حمراء ان شاء الله ما يطلعش مرض هو وياها. مش خص وش هي؟ يرجع. الفاهم والماشي مش ناخذ في النار. والله غريب ما فهمتش الفهم خويا وش بيه مش قد بعضه. وعيروني بيك يا حما. اهلا بصديقي الفهم. بربي يقول لي انت شنو فاهم في الدنيا هذه؟ اليوم بالذات مانيش فاهم شيء. ما تقلقش روحك عادي من هنا ل 2020 تو تفهم كل شيء بحول الله. قاعد كان تفهم. صحيح راح راح شوية قطعت لي جناحي شبيك؟ انت بالعربي نحب نحكي انا وياك وجماعه ما تسمعناش. انت ماك قاري ومثقف وتفهم في الفقه. وهل في الله شك؟ عندك مشكلة في الجار والمجرور؟ لا لا، بصراحة نحبك تعاوني في حاجة وما يسمع بها حد. رجال مخطرة ياسر هذايا تقعد secret. ان شاء الله خير، احكي كل اذان صاغيه. بالعربي ناس حرب بابوشة لوس. لوس لوس لوس، انا ذكر الارنبه. لوسك الوذنية طويل. وذنية طويلة. بربي انت وين تفهم بالسحر؟ انت وين تفهم بالسحر؟ انت وين تفهم؟ انا دبرت كتاب قديم نتاع سحر، هي قلت نجرب في بابوشة يا اخي خطفت. خطفت؟ يقول خطفت معناتها شيء بابوشة ولا لوس؟ تو هذه عملت تعملها، هذه عملت رجال تعملها. يسامحني تو انت كي انت متضلع في السحر، علاش ما تعاودش تحل عليه الكتاب وترجعه بني ادم قبل فوات الاوان؟ يا ودي حليت جربت شيء، الكتاب قديم مكتوب بالفقه، قلت نجيبهولك تفهمني اش نعمل باش نرجع بابوش عبد بشر قبل ما تفيك خميسه. مصيبة هذه كارثة هذه. بسرعة بسرعة برا امشي جيب لي الكتاب دقيقة بحسابها. الله لا تربحك يا تافه. امين. كنا نزل كتاب الحامد وحامد صبي الخميس ونعرف يعملها. شو عملنا وجاب ليها؟ خليني قاعد حتى لين بربي. أنا جيت كبيبي شخيب. بابي شخيب جا ربي سامحني يا ابن عمي، والله ما نقصدها يا بابوس. جيت نفدلك حصلت. اهلا بخويا لانجر. اهلا. يعطيك الصحة الفهم اخويا كي جبت السفنارية. يعطيني الصحة. اسمع نقول لك، جا الشكل ما يتسماش. عيب عليك تقول لي هكا، راهو عايشة بكمة بابوش راهو سيد الرجال. الفاهم وش بك اخوي؟ يا اخي متنوي. بالله يا خميس اخيتي خليني تو نحس فيه قلبي مفلوق ومخي مقلوب. فاهم. اسمع نقول لك، نارني اختك نعرفك على شنية تمشي وعلى شنية تجي. بخزرة واحدة من عينيك نجم نعرف اللي متخبي الكل. ما تقولش ليا فات فيك الشر. توا حالا ندخل الكوجينة وندني لك صحين أمك حورية نودك ولا نشهيك. نكثر لك في الكروية. كثر حتى متابع. يكثر خيرك، هما درجين ما فيش غيرهم، وتكون الست أمك حورية قدام عينيك يا عينيا. يا حبيبي يا أخويا. حبيبي وغالي وأخويا، رجع لك راجلك لوس. يا غالي عليا يا حبيبي. هلا نزلك تبلع. حبيبي يا أخويا. فالفهم أخويا وين ماشي؟ ما عادش عينك في أمك حورية؟ أنا جاي أنا جاي. يا إلهي، يا للمصيبة، يا للكارثة. يا ودي كيف قلبي طاح رجعتني راهي. يا للنائبة. نايبة يا ودي نايبة واشي؟ قول له يا أخي بابوش مش باش يرجع. وين عنده راجع؟ وين عنده؟ يا حسرة على صديقي ذهب ولن يعود. ولقيت جدهم الكتاب هذا كيفاش لقيته؟ حانوت يبيع في السلعة قديم ها في الشوكة. يعطوك شوكة في حلقك، ما تعرفش ان الكتاب هذا خطير وخطير جدا. وندري على فايته. وين تدري؟ هذا كتاب السحر الأسود لميخائيل نعيمة، أخطر كتاب في السحر الرومانتيقي. يرحم والديك يا سي حامد، تو سي بابوش ما ثماش أمل. أمل؟ شوي عامل عملية على القلب المفتوح، هذا سحر، سحر أسود. سحر؟ شنو هي الحكاية يا حامد؟ سحر؟ اش فما حامد؟ احكي لنا الحكاية. سامحني أخي فهم، رغم وعدي إليك إلا أني يلزمني نكون للجماعة. تعرفوا شو عمل التافه هذا ولا؟ سحر بابوشة ردوا أرنب. مش أرنب، لوز. لوز. الله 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 الله، كيفاش؟ كيفاش شنو ها؟ بكتاب السحر الأسود بتاع ميخائيل نعيمة. وما طلوش يديها. حامد خويا يرحم والديك، خمسلتي ما تقولهاش. نعم؟ تحب نخبي على مرت صديقي؟ كلا وألف كلا. القليلة حتى لين نلقوا حل. نلقوا، قول نلقى. انت اللي سحرته، انت اللي ترجعه. انا كان نسخلك تحكي على الكتاب هذا نقول لك ما تجيبوش بتاتا. يا حامد يا حامد برحمة بوك بجاه ربي، شوف تلقى مش حل يا رسول الله. تو تحب هكا نترجاو في خونا بابوشة؟ يا سي المنظر، تو انا عندي حل ومخبيه انا. تعرف فما حل واحد. قول يا رب ولدي قول. تمشي تشوف تلقى ليش كتاب الفضيلة تاع مصطفى المنفلوطي لابطال مفعول التعويذه. كتاب واش هذا؟ كتاب السحر الابيض هذا كان لقينا فيه تعويذه الارنب. مش ارنب لوز. في لوز ارنب كركدن، المفيد نلقاو التعويذه خير من نترزاو في بابوشه. بلاش يا حامد، ده بابوش عندك انا مش عندها لوز. هذيك المشكلة، شغل حياته عمره لوز. خويا حامد، توا التعويذه هذه ما تطيحش بالتقادم بعد 15 سنين؟ والله يعطيك الصحة يا سيدي، نجم تصير هذا اذا كان ما ماتش اللوز. ما تعرف الارانب ما يعيشوش برشا رب. ناري نعلى نسيبي بن عمي. ما لا تتخيلوا سهل انت السحر الاسود. وباش نزيدك زيادة، يلزمك كل ليلة تقرا له فقره من خمارة القط الاسود نتاع نجيب محفوظ درجين قبل ما يرقد. ناري ناري لا لا عزت على خميسه وخيتي. يا ناري على خميسها يا ناري. اما اسمع، فما حل اخر. يقول يرحم والدي. شنو رايك تعمل نفس التعويذه مع خميسه اختك فماش متولي ارنب؟ هكا يولي فما توازن، بابوشه لوز وخميسه ارنب. وانا قال لا حياتي كاملة نجيب الجزر. والله يا عم كلب، توش باش نقول لها انا؟ نقول لها خيتي سامحيني راني سحرت ليك راجلك حولته لوز. يا ربي يا ربي يا ربي، برا الله لا تربحك يا مخايل نعيمه. زعما نقول لها مش عندي قول لها انا، مش عندي قول لها. الصبح اللي مشى لقيتي وما لقيتي ونقول فيها حتى نخلي بلا في بلا. ليش الصبح؟ علاش مش توا مادام يتصل فوق؟ توا نقطع. نبات في محطة، نبات في كيوسك، نبات في الجردة كيف كيف. بابوش واش عملت فيه توا؟ كانوا ندقوا في الساك بعد نسيبوا في الخلاء. الفاهم. وشدني بالساك. لا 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 حتى شيء، قلت نمشي للحمام، انت كم تعليماتي بالماء السخون. خلعتنا تمشي للحمام وحدك، الاخر استنى بباشا حتى يجي يمشي معاك للحمام ويحك لك ظهرك. قاعد كان يجي. لا لا تو يجي. برا برا قدام التلفزة حتى نجيب لك عشاك، هاو سخون. باهي. برا الله تربحني، الله لا تربحني، ايش عملتنا تو؟ الفاهم وش اداني؟ حتى شيء، ماكش باش جيت تعشي. لا لا خي، ناتا نقعد نستنى بباشا حتى يجي ونتعشى انا وياه. ولو هو خرش وغشاش وزيد يخون فيا مع مرا لبسه ربع حمرا، لمكتي ما يسالش. تعرف الفهم وخي، وقيل في اخر حلقة طلعت نحبه. وزاد وقيل ظلماته، وش عنده دنه هو مسكين، زاد من الصبحة ما شفتوش. تعرف الفهم وخي، والله الا توحشت وخلاص. هاي كول كول عاد لا يبرد. surprise، كسكسي فانتازي ترشي ومكحوري. بالدجاج. قالوا بالدجاج. لا لا ولدي بالارنب. ارنب منين جبتها؟ منين جبته يا حلوف؟ ما انا لقيته مخبي تحت الطاولة في كردونه. يا ولا الفاهم، هذاك علاش انت متقلق؟ صار انت شاهي الكسكسي بالارنب وحاشم مني نا. توا حديث الفهم وخي، تو نحنا بيناتنا. هذاك علاش تصرفت وهزيت العام صالح جارنا ذبحولي وخليت الدوار على جهة، قلت تو الجمعة الجاية ندنوا بها اصبع. هاي قول لي وش قولك في البن؟ خميسه وغيثي ذبحتي بابوشه وطيبتي في الكسكسي. يا ودي فاش تحكي؟ قلت لك ارنب ارنب لوس يعمل 66 كيف. لوس؟ الفهم خي ما تقولش ليا انت سحرته وعم صالح ذبحه وانا طيبته. يا لهوي يا لهوي يا لهوي. خميسه خميسه واش تو باش تاكل الاثنين معاه. خميسه خميسه بابوش حي. خميس، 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 خميس. ببيشة والله هو. يا خميس. ببيشة يا لوس عمري.